هلاو حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ رجعت لكم بفيديو جديد. انه روتين العشاء البسيط وخفيف، واعذروني انه صار هواي ما منزله، فصارت عندنا ظروف، وهسه راح احكي لكم حبايبي. هنا مثل ما شفتوا فرقنا الطرشي وغسلت الخضروات وثرمت الطماطم والبصل، وهنا يجي اثرم بالشحم، وبهالطريقة شوفوا حبايبي حتى اخليه ويا الطماطم. احنا ناكله هيك ويا الطماطم نحبه. وحبايبي نعذروني انه تأخرت عليكم، فصارت عندنا مناسبة انه عمي يتزوج، فما صار عندي مجال حتى اصور لكم، فصورت لكم فيديوهات قصيرة حيل، هسه شوفوها. شوفوا حبايبي، وهنا دا افرق بالطرشي وقت العشاء يجي. سويت لهم عشاء خفيف وسريع، قليت الفلافل وقليت طماطة وخليت طرشي وزلاطة وخبز حار. وهنا أنا دا اسوي الرمان. شوفوا حبايبي.